السلام عليكم احبتي في الله. اليوم تنهديكم هذا الطبق المعتبر بليغا 3 دي، شكل راقي هماوي، تنصنفها من اروع المعسلات على الاطلاق. تجيه شيشه شاربه العسل، اقتصاديه، ما تطلب منا لا مجهود لا وقت كتير، وتقنيه التشكيل فهي جد بسيطه. ومع اقتراب الشهر الكريم رمضان اللي يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والعافية، غنبقى نقدم لكم يوميا تحضيرات شهيوات مميزة مع الساعة 3 مساء، فكونوا في الموعد. لنبدأ على بركة الله، فغادي نحتاج ل 300 غرام من الدقيق. استعملوا اي نوع من الدقيق بغيتو، تكونوا مغربلينه مزيان. فغادي نستعمل الدقيق ديال الشعير الكامل الحبه، بالنسبه للاخوات اللي هنا في صبنيه سميتو سيبادا انتغرال. ما شاء الله، فخديتو يعني بحال مشطينو هوايه كامل الحبه، يعني طحنينو مزيان حتى تنيل. تنضيفوا قبصه من الملح و60 غرام ديال الزبده تتاخذوها بالزيت، تذوبوها، من بعد تتركوها واحد المده حتى يتصفى داك المصل على الزبده تماما. من بعد تاخذوا غير الزبده ديالكم اللي مصفيه هي اللي تضيفوا لهذا الخليط. ضفت كذلك 2 معالق كبار ديال الزيت، استعملوا اي زيت نباتيه من الاختيار ديالكم. استعملت انا زيت الزيتون في هذه الوصفه. وتندعكوا كل المكونات حتى تلبس جميع جزيئات الدقيق بالماده الدهنيه بحال تنبسوه. فسبق ونزلت لكم البليغات بالفرن، فيمكن لكم تحضروا هاد البليغات كذلك بالفرن. رابط الوصفه غادي توجدوا بالاسفل بصندوق الوصف. ضفت معلقه صغيره مسحوق القرفه الدارسين، وواحد نص معلقه صغيره تقريبا من البيكربونات. وباش تفعل هنا ضروري ما نضيف واحد المعلقه كبيره من الخل. كيف ما يمكن لكم تعوضوا هاد البيكربونات بواحد المعلقه صغيره ممسوحه من خميره الحلويات. ضفت كذلك 125 غرام من السمسم زنجلان، ما محمصاهش ماشي محمر، ضفتو لهاد المكونات. وعلى فكره هاد البليغه والمكونات اللي عطيتكم راها في متناول الجميع، ولو ما يكونش عندك الوقت تقدري تحضريها. ولو تقولوا لي بالنسبه للمكونات ديال الشباكيه ما عنديش، جميع المكونات اللي كاينين في هذه الحلوى راهم متواجدين في جميع السوبر ماركت، ولو تكوني بالنرويج او الدنمارك فين ما بغيتي تكوني تقدري تحضري هذه الوصفه. تنضيفوا 125 مليلتر وتنزيدوا عليها كذلك 2 معالق حتى 3 معالق كبار. هذا غير بالنسبه للقياس باش نعطيه لكم مضبوط تقريبا، من خليط من الماء وما زهر، يعني 125 نص رابعه. تنضيفوا عليها 2 حتى 3 معالق كبار اللي غادي تهز لنا هاد العجينه ديال خليط الماء وما زهر. الا ما توفرتوش على ما زهر ديروا غير الماء. غير تنجمعوا العجينه ما تندلكوهاش، من بعد تنغطيوها ونخليوها ترتاح لمده ديال 15 دقيقه. واللي ما توفراتش مثلا على الدقيق ديال الشعير فيمكن لها تستعمل غير الدقيق ديال الفورس، راها تحضر به هاد الحلوى. بعد ما ارتاحت لينا العجينه تنقطع الجوج قطع باش نتحكم في العمل ديالي، يعني ما تنشفش ليا اثناء عمليه ديال التشكيل. وإلا بغيتوا تسرحوها كلها فانا غير باش نوريكم. اللي سريع في التحضير يعني في التشكيل فيمكن يسرحها، يعني الا كان عنده سطح العمل كبير يسرحها مره واحده، فما تطلبش منا مجهود او لا وقت كثير. دغيا دغيا تنحضروها. تنستعنوا بالدلاك اللي هو النشاب او الحلال، والقليل من الدقيق، ما تنكثروش الدقيق. وهذا هو السمك اللي تنحصلوا عليه رقيق، القياس ديال 1 ملم تقريبا. اللي كانت عندكم القطعه ديال البيتزا او القطعه المسننه او لا غير السكين اللي بغيتو، تنقطعها على شكل مربع او لا مستطيل باش يجيوكم شكيلات مزيونين. غادي نحتاجو هنا المسطره باش تجينا القياسات متقاده، واللي بغى يقطعها عادي فعينكم ميزانكم. عطيتها القياس ديال 3 سنتيمترات. الا بغيتو الحلوه ديالكم تجي شويه كبيره فحاولوا تعطيوها 4 سنتيمترات تقريبا باش تجيكم مزيانه. غادي نشكل مربعات، لاحظوا معايا شكيلات تيجونا متولين ومقادين. والطريقه ديال التشكيل ديالها راها من ابسط ما يكون. تنجمعوا 2 روس اللي هما متقابلين، 2 زوايا اللي هي متقابله، من بعد تنجمعوا 2 الزوايا المتقابله الاخرى في الجهه المعاكسه. لاحظوا معايا تنحصلوا على حلوه او لا بليغه 3 ديمونسيون. منين ما دورتوها تتعطيكم الشكل زوين، يعني منين ما بغيتوا تدوروها تستافدوا ولا يعني تشوفها فيها تتعجب الواحد.
لاحظوا معايا، تنجمعوا جوج الروس اللي متقابلين، جوج زوايا اللي متقابله، من بعد تنضغطوا غير في الوسط بالاصبع ديالنا وتنجمعوا الزوايا المتقابله الاخرى في الجهه المعاكسه. ولاحظوا معايا الشكل، يا سلام، 3 ابعاد. يعني منين ما دزتو بغيتو تشوفوها تيبقى الشكل ديالها غزال. فعلى فكره حتى اللي ما بغاش يحضر الشباكيه هذا العام، ديروا غير هاد البليغه وضيفوا ليها شويه ديال حبه حلاوه مع النافع، فراه ما شاء الله غتعطيكم نفس الطعم ديال الشباكيه. وغادي تحضروا المعسله ديالكم بطريقه سهله يعني، والشكيل ديالها ما اروعه. بعد الانتهاء مباشره تنبداو بالصينيه اللي حضرنا الاولى، تتكون جفات، خدات حقها من يعني باش تجف لينا وتبقى محافظه على الشكل ديالها. تنحضروا واحد الحمام ديال الزيت اللي يكون شويه غزير على نار اللي تتكون متوسطه الى اقل من متوسطه. تنبداو نقليو في هاد البليغات ديالنا. بالنسبه للوقت ديال القليان راه ما تطلبش منا وقت كثير، لان الحجم ديالها صغير، وكذلك مرقين العجينه ديالنا. الا حسيتوا بان الزيت ديالكم سخنات شويه، حاولوا تخفضوا من درجه حراره الموقد باش تجيكم الحلوه ديالكم مقرمشه. ما تنوصلوهاش المنخفضه تماما، ولكن تتكون ما بين منخفضه ومتوسطه. فتنبقاو نحركوا هاد الشباكيه مره مره حتى تاخذ واحد اللون ذهبي اللي هو جميل. وبالنسبه للعسل فيمكن لكم تستعملوا العسل الطبيعي، كيف ما يمكن لكم تستعملوا العسل المحضر بالبيت اللي سبق وحضرت معكم بطريقه ناجحه. واللي بغى يطيبها في الفران فكذلك ممكن. الطريقه ديال الطهو ديالها بالفرن راه سبق وحضرت لكم البليغه السنه الفايته بالفرن، ولقات الاستحسان ديال العديد منكم. جربها واحد العدد كبير ونجحات معاه ما شاء الله، واحد البليغه يعني معتبره. فيمكن لكم تطيبوا هاد البليغه كذلك بالفرن بنفس الطريقه. من بعد ما تكتسب لنا لون ذهبي جميل تنصفيوها مزيان من العسل، ومن بعد عفوا من الزيت، ومن بعد تنوضعوها في العسل. الحلوى هذه ما تطلب منا لا مجهود لا الوقفه كثيره في الكوزينه، المكونات ديالها بسيطه وفي المتناول. كذلك ما طلب منك لا عوين لا حتى شي حاجه، في ساعتها تتوجد. يعني ما تطلب منك حتى شي حاجه، ساعه يعني تتحضريها في 5 دقائق، تتريحيها في 15 دقيقه، غير تتكملي غادي تشكليها تقريبا في 10 دقائق 15 دقيقه. يعني شحال غادي تطلب منا 35 دقيقه 40 دقيقه. من بعد تاخذي اللاطه الاولى تتبداي تقلي 20 دقيقه كافيه باش تقلي، وتي تتقلي وتي تتجمعي في الروينه ديالك. يعني ساعه كافيه باش تحضري هذه المعسله. فتنخليوها في العسل حتى تحمر لنا القليه الثانيه. من بعد تنزينوها حسب الرغبه، مكسرات او زنجلان. المكسرات يكونوا محمصين من الافضل باش يعطيكم واحد الذوق، يزيدوا يزكيو الذوق ديالها. وهذا هو طبق اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، تحضروه بالبيوت ديالكم. تكتبوا لنا بالتعليقات كي جاتكم هذه الحلوى. ما تنساوش كذلك تدعمي بالتعليقات باللايكات، وبالنسبه للناس اللي ما مشاركينش حاولوا تشتركوا. ومرحبا بكم جميعا. ما بقى لي نقول لكم بالصحه والراحه، دمتم لنا اوفياء، والسلام عليكم.